الله الرحمن الرحيم. أيها السيدات والسادة، سلام من الله عليكم ورحمته وبركاته. تحية طيبة ملؤها سينما عمران. نجح في هذا الأسبوع 5 أفلام للوصول إلى جائزة المنجل العالمي، والفيلم الذي حاز على الجائزة الخشبية بالمرتبة الخامسة والمقدر بقيمة 80,000 من التمر الدويكي، الفيلم هو الفضاء. جل هذا الفيلم المطاردة واتباع الأثر، حيث اتسمت شلة النخيل بقيادة الشاب البطل عليان بمحاربة شلة الصروف الشياطين التي تمتلك أسلحة متطورة تريد أن تدمر كوكب الأرض ومن عليه. أيوة عليان، إيش صاير؟ إيش صاير؟ أنا جايك الحين، أنا جايك الحين. يا ويلك يا عليان مني، يا ويلك، كلها ساعات قليلة بس انت وكويك بكذا اللي تسمونه الارض. الى الزوال، الى الزوال. وحقت ان شاء الله من سرك، لا انت ولا ابوك يقدر يلمس الارض. مع وجهك يكون طايح عليك مكيف. اضحكوا والله لا راويكم يا صبيحة، صبيحة وعمي. ها يا سيدي، ايش فيك؟ الله يقطع الايام اللي عرفت ايش فيها القدرة. هذه حاله، هذه حاله وياك. ها؟ اسف اسف يا سيدي، انا يا سيدي لا فطرت ولا تغديت، لكن انت امر امر وتشوف اذا ما تنشأ. اقول فكينه، عسى الصاروخ جاهز. ها؟ نعم نعم يا سيدي. وجع يجعل السم الهار ان شاء الله. اي يا سيدي، الصاروخ الهيبي جاهز وانا وجهته الى كوكب الارض. ايه هذا الشغل ولا بلاش. وعلى فكرة ملا أحمد بيتعرص صبيحة. أعزائي المشاهدين، أما الفيلم الذي حاز على الجائزة الحديدية بالمرتبة الرابعة والمقدر بقيمة 100,000 من التمر الحوطوي، الفيلم هو مغامرات في الغابة. بداية هذا الفيلم تشريد من الديار والملاذ في الغابة، ويقع أهالي قرية السلام في شرك السحر والدجل. مساكين أهالي القرية فروا بجلدهم من بين رجلي العملاق ليدخلوا في مغامرات في الغابة. العملاق، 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 دورونا مكان خلونا نخفيه يا جماعة، دورونا مكان خلونا نخفيه. يعني الحين انتم متأكدين ما حد يجينا هنا؟ لا تخاف، مكان آمن. لا بالفعل مكان آمن. جوعان جوعان. الحمد لله الحمد لله، امان امان يا اخوان، امان المحل امان. سيدي. وين فيك؟ تنادي؟ خربوش بالخربوش ورعي. يا ويلكم يا ويلكم مني يا ويلكم. يا حرام، أشخاص مسالمين راحوا في غمضة عين. سينما عمران. أما فيلمنا الذي حاز على الجائزة البرونزية بالمرتبة الثالثة والمقدر بقيمة 150 ألف من التمر الشويكي هو فيلم صباح العطافية. يبين هذا الفيلم حالة المدينة العظيمة التي سميت بالعطافية. الله اكبر. ويش في ذي؟ ويش فيك؟ انت اذن ما بعد يصير الظهر. حول ان شاء الله تطيح يا رب. التي اشتهرت بكرمها وقوة رجالها وشهامتهم، ولما لأهل هذه المدينة من أصالة وقيم عريقة، موضحا هذا الفيلم كيف مال أمرهم إلى الشتات والفرقة. صحتك بتلك. الله يساعدك. الحكية الحمد لله باخذ واحدة جديدة عليها. الله يسعدك. السلام عليكم. وين الطوال؟ ضربك يعني كل وجه. حسبي الله عليك. شلعي حسبي الله عليك. وين ذا؟ والعيال شياطين. مسينة خلنا ناكل رمان من ذاك النخل. ده حرام ولا نعظم حرام من بوك. حرام؟ خله يولي. مسينة. حسبي الله عليك يا ابو لولو، خبزك خربان، حليبك خربان، اغراضك كلها خربانه. لا راسك الخربان، راسك الملون. الله عليك. تعال جيب الطوال، جيب الطوال تعال. يا الله لا اله الا الله، لا اله الا الله. ما تسلم هالملك. تعالوا نبغى نلعب كرة. عليك يا ابو تامر. انا وين فيك انت وياه؟ احنا بنروح الملعب. خلاص؟ خلاص. طاطا بطاطا طاطا بطاطا طاطا بطاطا طاطا بطاطا طاطا بطاطا طاطا بطاطا. امك طماطه، امك طماطه، امك طماطه، امك طماطه، امك طماطه. يلا كفاية. تعال. الله يكفيك انقلاب الهم. الله غرب البحر. هذا كلام البحر، كلام البحر. يا ابو لولو يلا اخرج ولدي. حسبي الله عليك. شلعي حسبي الله عليك. وين ذا؟ والعيال شياطين. لمبات الديرة ما تشتغل، خلنا نسقيها يمكن تشتغل. هلا بزوز العراقي. تعال اطربنا يبا، تعال اطربنا. يابا ولك عندي حفلة، ما أريد أن أتأخر. السلام عليكم. الله يوفقك إن شاء الله. روح الله لا يربحك. إن شاء الله حمارة تصدمك. الله لا يوفقك. يا حسنا ابو سلسول بس يمر على يوم بكسره. انت يا البصيص تهرب علي ها؟ انت يا البصيص تضرب علي ها؟ ايه انت المسح وشو مش يصير لك؟ عدل. بس يكفي خلاص، يكفي خلاص، يكفي خلاص، يكفي خلاص، يكفي خلاص، يكفي خلاص. تمنيت يوم من الأيام يجيني ضيف وافتخر قدامه بأهالي مدينة العطافية وأقول له أنت حليت في مكان أهل الكرم والنخوة والشهامة، لكن للأسف خاب ظني فيك، للأسف للأسف. وعادل وعادل وعادل، مصيبة مصيبة حلت علينا. أي مصيبة؟ أي مصيبة؟ يا للأسف، أمثل أهالي مدينة العطافية يؤول أمرهم إلى الشتات. يا للأسف. سينما. مشاهدينا الأعزاء، فيلمنا الذي حاز على الجائزة الفضية بالمرتبة الثانية والذي قدر بقيمة 200,000 من التمر الصبايخي هو الفيلم يكفي يكفي يكفي. الله اكبر، الله اكبر، السواقين، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. السواق يا جماعه، يا جماعه السواق، السواق، يلا يا جماعه، يلا يلا. يا شوي شوي. ايش سوى لو ما على ما قصرت. الله الدنيا. كسرني كسرني. رن الايميل هذا. ايه ايه. يا اخي اخرتونا عن العمل يا اخي، بسرعه، مطلوب موعد عندي يا اخي، يكفي. يا المدين، يا الاسوار، يا المدين، يا الهندي منتهي. ايش هذا الوقت؟ خلاص يكفي. خلاص يكفي يكفي. أما فيلمنا الذي حاز على المرتبة الأولى والذهبية لمسابقة المنجل العالمي والمقدر بقيمة 500,000 من التمر السويدري هو فيلم مأساة عجوز. تعال يا ابو، تعال. تدور فكرة هذا الفيلم عن رجل عجوز هجره الناس لأنه شيخ كبير. جوحني ما يتبطل، انا لا ما ببطل. يا عليان، يا عليان، علوان، تعال يا ابوك، تعال. ايش تبي؟ بالله يزعق لي ليه؟ وايش فيك تزعق لي؟ تعال يا ابوك، تعال، لا تخليني لحالي يا ابوك. ابغى ابطل السيارة بس ماني عارف. يا ابوك خلينا نجيب السيارة، خلينا نجيب السيارة يا ابوك، انا وحيد جالس لحالي يا ابوك، لا تخليني لحالي، اتغدى لحالي، اتعشى لحالي. ايش رايك تروح وياي البيت يا ابوك؟ ابي اكل هناك. فيه كل اللي تبي يا ابوك. يلا بروح وياك. يلا ابوي يلا. علوان سكر الباب يا عليان، يا علوان. ايش صار؟ كسرتني يا ابوك، كسرتني، شوي شوي. بالله عليك. ادخل يا ابوك، ادخل. مو علينا. حول الله، شوي شوي يا علوان. ادخل يا ابوك، ادخل يا علوان، ادخل يا علوان، ادخل يا علوان. علينا بابا. تقاسم أبناؤه ملكه وهو على قيد الحياة، يصل رحمه لكن نظرتهم له قاصرة. عنده موهبة ممتازة. يجيد النحت والتصميم ويحب الشعر والأدب، ولكن الناس يصنفونه عاجزا، هم يمدحونه ولكن لا يستسيغونه. قسى عليه المجتمع فقتله. هذه حلوة ورب حلوة. خلها يا علوان، خلها يا علوان. ايش سويت؟ ايش سويت يا علوان؟ ايش سويت؟ البارحة ونيت 70 ونة لماني بن عشان. يا علوان اقعد من هناك يا عليان، روح من هناك، اخر من هناك يا عليان. يكتب شعر قاعد يكتب شعر يا ابوك، روح من هناك لا تلعب. روح العب في الشارع، روح العب في الشارع. هذه حلوة دي، حلوة. البارحة وليت 70 ونة. يا علوان روح من هناك، العب من هناك، حرام عليك يا علوان، حرام عليك، بطلت كبدي يا علوان، روح من هناك العب. لا حول الله، اقعد. يقول اللي بدا بمبدا كلامه بذكر اللي رفيع في مقامه. مقامي حلوة، حلوة دي مقامي. وبعد اللي ذكرته في البداية أتيح لصاحبي فرصة كلام. كلامي يا علوان، اقعد حيوان دومني. بسم الله عليك، صادق شيء؟ كسرتني يا علوان، كسرتني يا ابوك، كسرتني. حسبي الله عليك يا عيال، حسبي الله عليك. لا لا قوم شيل، قوم شيل غاوي. بارك لي يا علوان، بارك لي. على وش ابارك لك؟ بطلق الوحدة يا علوان، بطلق الوحدة. ويبي يطلق، إذا أبغض الحلال عند الله الطلاق، وهذا بيطلق. لا يا عليان، بارك حق حجي احمد، بيخطب بنت الجيران. أبي يخطب بنت الجيران على البركة، إن شاء الله تجيب ولد وتسمي عليان، أو تجيب ولد وتسميها عليانة. السلام عليكم. وعليكم السلام. هلا عمي ابو عايش، حياك الله. كيف؟ طيبين، حياك. حياكم الله. نطلع نطلع نطلع. كيف الحال يا جار؟ ان شاء الله بخير. والله الحمد لله، شلونك محمود؟ الحمد لله. الله يحييك. الا اقول شلونك يا حاج احمد؟ شو اخبارك؟ عساك بخير ان شاء الله. والله الحمد لله يا ابو عايش، بخير ونعمه الحمد لله. الله يسلمك يا عم، الله يسلمك. من متى صرت عمه؟ والله ما يندرى بعد. على العموم يا جار، جيناك بطلب ان شاء الله ما تردنا خايفين. انت تآمر، انت تآمر. وان شاء الله طلبك مجاب. جينا نخطب بنتك للبطل حجي احمد، ايش رايك؟ وش تقول؟ تاخذ بنتي؟ ايه تاخذ بنتي، بس تعال بنتي كبيرة. ايه بس هو عنده فلوس وراضي، يعني بيرعرعها بيرعرعها. موافق موافق، ولا عندي اي مانع، ولا اللي بقى فيها بنتي، انا بقى فياها. ها عمي ابو عايش، ايش قلت؟ ان شاء الله وافق. موافق موافق. ها؟ لا اول شيء ما عليه، استشير الاهل وارد لك يا حاج احمد، ولا يصير خاطرك ان شاء الله الا طيب، ولا يصير خاطرك ان شاء الله الا طيب. يلا. ايش؟ سوي دوخنا هذا ابو هذا. نرجع يعني فوق الفوق. يا ولا شر واحد. اكتب عيني. وين ابوي؟ هالواحد. اقول لك وين ابوي؟ انا اقول لك هالواحد. اقول لك وين ابوي؟ هالواحد. شرحنا وياه. يبا تمسح وجهك هنا، تمسح وجهك هنا. بس يا يبا، فشلتنا ويا الناس، فشلتنا ويا الناس. اسمع يا يبا، انا من بكره راح ابيع الارض والحلال عشان لا اضيعها. ايش قال؟ قال يبي يتزوج، قال يتزوج، قال. ليش عاد؟ ليش عاد تسوي لي كذا ليش؟ ايش فيني انا ما اتزوج؟ ايش فيني؟ ايش فيني؟ ايش فيني؟ تبي تعرف ليش؟ لانك عجوز ومخرف. تبي تعرف بعد ليش؟ لان ما في شده، لان ما في شده، لأن ما في شده. حي يا احمد. عندي احمد بالعرسوات. لا يا علوان، لا يا علوان، يا عيالي فشلاني يا علوان، هزاني عيالي يا علوان، عيالي حسبي الله ونعم الوكيل، عيالي. وصاني بالحياة، وصاني بالحياة، حسبي الله عليك، حسبي الله عليك، حسبي الله عليك.